خلاصة إن المرور التدريجي من الصخور متحولة اللي هي الجنايس إلى الجرانيت ووجود صخرة وسيطة ونابيل الميغماتيت يجعلنا نفترض أن الجرانيت يشكل حلقة قصوى من حلقات التحول، يعني ناتج عن تحول صخرة سابقة الوجود بفعل ارتفاع درجة الحرارة والضغط أو هما معا. بما أن توجيه معادن يفقد في صخرة الجرانيت، فيمكن نفترض أن المرور من الجنيس إلى الجرانيت يتم بظهور حالة سائدة، يعني أن الصخرة الأصلية تنصهر بفعل الضغط والحرارة وتعطي عند التبرد ديال الجرانيت. نسمي هذا النوع من الجرانيت بالجرانيت أناتيك. يعني باش نفهمو إذن كيستافيدير الفرق ما بين الجرانيت والميغماتيت والجنيس. يعني الجنيس هو صخرة متحولة، صخرة متحولة يعني هي صخرة اللي تكونت انطلاقا من صخرة سابقة ارتفع الضغط والحرارة وتغيروا إذن التوجيه ديال المعادن فيها بدون انصهار، لكن فوا كنزيدو درجة الحرارة والضغط كتوصل أن ديك الصخرة كتنصهر في واحد المناطق. حيت كتنصهر بيان سور اش غادي يوقع، كتحول إذن بعد التبريد، حيت كتنصهر بيان سور عندنا ماغما صهار. هذيك الصهار كتلقى الوقت باش انها تصاوب هادوك البلورات بسهوله ولا لونطومون، يعني بشويه عليها كتصاوب كتعطينا ديك البنيه محببه. شكون هما ديك كنسميها محببه؟ يعني هما ديك البلورات اللي تصاوب. alors la collision entre deux plaques portant des continents amène des fragments de croûte continentale à des profondeurs de l'ordre de 50 à 70 km. voilà. يعني كيوقع داك الاصطدام بين داي بلاك، شنو كيوقع؟ امين دي فراغمون دو كروت كونتينونتال. يعني شنو كيدير؟ دونك هادوك البقايا ديال دي فراغمون دو كروت كونتينونتال ديال القشرة القارية كتهبطها معها الى اعماق ديال 50 حتى 70 كيلومتر او il subissent des conditions de pression de température. يعني اذا غوش اللي هي كونتينونتال، غوش دونك كونتينونتال اش كيوقع لها؟ اذا كتجي من لا سورفاس وكتدخل الاعماق ديال 50 70، كتعرض اذا ارتفاع بالتغير. دونك سي دي كونديسيون دو بريسيون تمبيراتور كرواسون في بras. Cet enfouissement il y a un raccourcissement et un épuisement de la croûte continentale. يعني اذا هاد لونفويسمون هو يعني حيت كتدخل هذيك سميتو كتدخل اذا لا انغراز. لونفويسمون هو انغراز، اللي هي غوكسيسمون وهو تقصير، وكذلك ليبيسيسمون وهو اذا بحال كتجبد اذا في l'épaisseur de la croûte continentale qui forme une racine en profondeur avec des reliefs en surface. Donc les roches se transforment, les roches d'origine se transforment et deviennent des roches métamorphiques aboutissant à la formation de gneiss. Ça, ce qu'on a bien sûr vu là, bien sûr, c'est la courbe là. C'est ça, voilà. Sous l'effet de l'ésostasie par poussée de la sténosphère, ces roches vont remonter vers la surface. Lorsqu'on parle d'ésostasie, عندك التوازن كيوقع ما بين القوى اللي كتدفع للداخل والقوى اللي كتدفع من التحت. اذا يعني كتكون واحد ايزوستازي، يعني التكافؤ ديال القوى اذا بين هادوك كيدفع من التحت وبين ديال لونفويسمون يعني ديال انغراز باغ بوسي دو لا ستينوسفير. فوالا اللي كتجيك القوه اللي كتجي من تحت الارض وكتوازن مع هذيك اللي جايه من الفوق. سي روش فون remonter vers la surface, la pression diminue mais la température reste élevée partie de la courbe. voilà ça ce qu'on a fait. دونك هنا كيكون واحد انغراز هنا كيتوصل في هاد دونك ا 1000 بريسيون دونك 40 كيلومتر حتى 70. شنو كيوقع واحد ليزوستازي، يعني توازن ديال لي بريسيون. دونك شنو كيوقع هنايا؟ كيعاود عاوتاني شنو كتلاحظوا؟ كاين ثبات
انخفاض في لابريسيون كما كتلاحظوا، انخفاض في لابريسيون، لكن فهاد هنايا كتلاحظوا ارتفاع في درجة الحرارة، يعني كتزاد درجة الحرارة. فوالا. Donc ces conditions conduisent à la fusion partielle et à la formation de magma anatectique. C'est ça. Donc هنا كما قلنا إذن كيوقع انغراز كتوصل لواحد اللحظة إذن كيوقع داك ليزوستازيس، التوازن بين القوى اللي كانت تحت الأرض وما بين القوى اللي كتكون ديال الانغراز. دونك هنا علاش كيوقع هاد التوازن ليزوستازي، شنو كيوقع؟ كتبقى تزاد درجة الحرارة، وعوض دونك يزاد الضغط والعمق كتزاد درجة الحرارة. وهنا في هاد لي كونديسيون كيوقع لا فيزيون بارسيال، يعني الذوبان كما شفنا إذن وكما كتلاحظوا. فيغور لا فيغور بي هي هادي، دونك كما كتلاحظوا هنايا سي لا ديزوستازي هي هادي اللي قلنا. دونك هنا التوازن ديال القوى ديال لاستينوسفير اللي كتجي من التحت هنا لتحت، وكاين هادي اللي كتجي من الفوق عاوتاني. Progressivement, le magma refroidit sur place. Une partie du magma reste liée au gneiss pour former le mégmatite et une autre partie forme de granit. Après l'érosion, ces roches affleurent en surface. يعني كما كتلاحظوا إذن بأن واحد البارتية ديال ديك السهارة دونك الماغما غيست لي كتكون مرتبطة بالكنايس، وكتعطينا واحد لاغوش انترميديير ما بين كنايس مع الكرانيت كتسمى ميغماتيس، وكاين واحد البارتية عاوتاني دونك كتعزل كتعطينا هو الكرانيت. دونك من بعد إذن كيوقع ليروزيون هو الحد، دونك وكيبين هادوك الطبقات تحت أرضية غوش افلور وهو حيت كتبان على سطح الارض في السورفاس. بارتي 3 بيان سور اللي هي هو هاد. دونك هنا كيتوقع اذا لافلورمون كتبان على لا سورفاس كما كتلاحظوا هنايا، حيت كتبان اذا كتلاحظوا بان هنا انخفاض في الحرارة وانخفاض في الضغط باش انها تبان في لا سورفاس. تكتيو على اقتراب تشكل سلاسل جبلية، ظروف تصلب الصهار الجرانيتية. دونك هادشي اللي شفنا إذن. دونك هنا كما تلاحظوا هداك هو هذا هو يهضرنا على سوليدوس. دونك هذه هي الحالة الصلبة وهنا حالة السائلة. دونك السؤال هنايا قال لك في هذه النقطة دونك كيف تتغير درجة الحرارة التصلب بدلالة الضغط. دونك حرارة التصلب كما تلاحظوا هنايا كلما زدنا إذن في الضغط كيفاش شنو كيوقع. دونك أولا السؤال الأول دونك كيف تتغير درجة الحرارة بدلالة الضغط. دونك كلما ازدادت درجة الضغط، يعني إلا خدينا هاد الخط هذا دونك كلما زاد الضغط شنو غيوقع، يعني حيت كيزيد الضغط يعني كيزيد العمق. كلما انخفضت درجة الحرارة شنو كتلاحظوا إذن هنايا كتكون درجة الحرارة 900. دونك إذا زدنا كنزيدو في الضغط وكنزيدو في سميتو في العمق شنو كيوقع، درجة الحرارة كتنخفض. يعني كانت هنا 900 دونك هنا النقطة هادي وسقطناها تعطينا 700، هنا تعطينا 650 كما كتلاحظوا. إذا درجة الحرارة كتنخفض. لاحظ مثلا أن الصهارة جرانيت تتصلب في حرارة 700 دغري سي. فوالا. عندما يكون عمقها 6 كيلومتر، يعني إلا خدينا إذن بحال هنا 5 دونك هنا 6 شنو كتلاحظوا هي هاد النقطة هادي شنو هي درجة حرارة التصلب ديال هاد الصهارة، هي نسقطوها إذن هنا تعطينا 700. ناخدو في 10 كيلومتر إذن نقولو إذن واحد الصهارة في 10 كيلومتر شنو هي درجة الحرارة ديال التصلب ديالها. كنشدو هاد النقطة كنشدو مسطرة كنشوفو التقاطع مع هاد الخط هذا ديال حدود التصلب. إذا شنو غادي نلاحظوا بأنها تقريبا 690 دغري. فوالا. أما في عمق 2 كيلومتر كيعطيو هي 2 كيلومتر، يعني إلا سقطناها إذا شنو كتلاحظوا تقريبا 750 حتى 800. السؤال الثاني حدد الضغط والعمق اللذين يتصلب فيهما هذه الصورة في حالة صعودها دون أن تغير من درجة حرارتها.
يعني إذا أن درجة الحرارة تكون ثابتة، وغادي نشوفو إذا شكون هو الضغط شكون هو العمق اللي كتصلب فيهم. دونك هاد السهارة كما كتلاحظوا عند صعودية التبلور السهارة ولو لم تفقد بعضا من حرارتها، ويحدث هذا التبلور في عمق 6 كيلومتر وضغط يقدر ب 160 ميجا باسكال. يعني هاد النقطة هادي غادي نحاولو نسقطوها بلا ما نغيرو درجة الحرارة. فين غادي تجينا إذا كما كتلاحظوا غتجينا في هاد النقطة، إلا سقطناها إذا هنا غادي تجينا تقريبا 6 كيلومتر، وإلا سقطناها إذا في الضغط شحال غادي تجينا تقريبا هنايا في هاد النقطة، يعني 6 هي 160 ميجا باسكال. سؤال 3، كيف تفسر ظهور الجرانيت في السطح إذا؟ كيفاش غادي تفسر إذا ظهور هاد الجرانيت على مستوى السطح؟ تتبلور الصهارة الجرانيتية في الأعماق قبل وصولها إلى السطح، لذلك نقول أن الجرانيت صخرة صهارية بلوتونية أو صخرة داخلية النشأة، وتظهر في السطح بفعل عوامل التالية. دونك هادشي اللي قلنا قبل مرة. إذا شكون اللي كيخلي إذا هاد الجرانيت أنه يظهر؟ هو ضروري أن الجرانيت كيتصاوب داخل في الأعماق ديال الكرة الأرضية، لكن حنايا باش كنلقاو على السورفاس وكندرسوه وهو بظاهرة التعرية إذا ولا ليروزيون ولا الحت. رابعا، في حالة استثنائية تصل الصهارة الجرانيتية إلى السطح لتعطي بعض تصريبات صخرة الريوليت. يعني هاد الجرانيت يمكن بشي طريقة معينة أنه بحال هنايا. دونك فوقاش يمكننا الجرانيت يمكن يظهر على السطح؟ فوقاش خص يكون درجة الحرارة إذا توصل كبيرة جدا أو شوفوا لكي تصل. رابعا، لكي تصل الصهارة السطح السائلة يلزم توفر على حرارة فوق 900 دغري سي، وهذا يتوفر إلى نادرا، فتعطي الصهارة حينئذ بعد تصلب صخرة الريوليت. يعني إذا إنفوا كتكون درجة الحرارة كبيرة جدا 900 دغري، فإن هذه يمكن لها إذا توصل إلى السطح إذا وأنها تصلب. خلاص، عندما تبلغ درجة حرارة الصخور 700 دغري سي وتحت الضغوط السائدة في أعماق المناطق غير مستقرة تخضع لانصهار جزئي لتعطي سائل لتركيب جرانيتي. دونك قلنا فيسا تتركز القطرات الأولى من السائل الناتج على شكل أكوام وتعطي بتبلورها مادة جرانيتية حديثة التكوين تبقى مرتبطة بمادة لم تنصهر بعد، الشيء الذي يفسر تكون صخور مغماطيت. وعندما تزداد نسبة السائل الناتج يمكن أن يتصلب في موقعه ليعطي جرانيت الأناتيت. قلنا فيسا بيان سور سي le refroidissement en profondeur bien sûr lente qui va donner bien sûr la formation lentement des grands cristaux qui va donner bien sûr la structure grenue des granites. Et ça, le granit bien sûr issu bien sûr de la fusion partielle des roches métamorphiques comme le gneiss qui va donner bien sûr des roches qui sont intermédiaires qu'on appelle les mégmatites. Alors علاقة الجرانيت بالسلاسل الجبلية في مناطق الاصطدام يؤدي غور بعض الوحدات الصخرية القشرة القارية إلى خضوعها لدرجة حرارة وضغط مرتفعين. أثناء صعود هذه الوحدات نتيجة الحركة التكتونية ينخفض الضغط بينما تظل الحرارة مرتفعة، مما يؤدي إلى انصهار جزئي للصخور وتشكل السائل الأناتيكتي الذي يعطي صهارة جرانيتية أناتيكتية تتبرد في مكانها. فيسا بيان سور يعطي الشكل ألف والشكل رسوم تخطيطية لتوضيح أصل الجرانيت الأناتيكتي حين تشكل سلاسل الاصطدام. يعطي الشكل جيم مسار تشكل ميغماتيت حسب تغير من الضغط والحرارة حين تشكل سلاسل الاصطدام. وضيف معطيات مبين على الشكل جيم لتفسير تشكل الجرانيت الأناتيكتي ومناطق تشكل السلاسل الجبلية. إبراز دور العوامل التكتونية بتشكل الجرانيت الأناتيكتي مصاحب للسلاسل الجبلية. فوالا دونك نورمالمون دونك هادشي اللي شفنا إذا في هاد دونك هاد الميبي. Alors, le granit intrusif et le métamorphisme de contact. Relation Barak. On va voir maintenant le granit intrusif et métamorphisme de contact. Relation de granit intrusif avec les roches voisines. Donc on a vu bien sûr le granit anatétique.
Maintenant, on va voir le granit intrusif. Le granit intrusif, يعني intrusion هي بحال قلتي إذا حيت كتدخل شي حاجة في شي بحال. On va voir donc le cas défilant. Se distingue ولا كيتسموا ديك العرق ديال الصهاري. راه قرينا على العام الماضي بالنسبة لاسترداد التاريخ الجيولوجي, la reconstitution de l'histoire géologique. Le granit intrusif se distingue des granits d'anatexie par son étendue moins large, on va voir. Il est généralement sous forme d'un massif. Autour de ce massif se développe une bande limitée de roches métamorphiques formant une auréole de métamorphisme de contact. Voilà, donc là, on va parler bien sûr de métamorphisme de contact, qui est différent de métamorphisme régional. Donc, parmi ces granites intrusifs, on va voir le cas de granit du Zaïre. Le granit du Zaïre est un peloton intrusif dans les terrains sédimentaires de l'Ordovicien et de Dévonien, de l'ère primaire paléozoïque qui l'entoure, avec une extension maximale de 40 km sur 12 km. Il s'agit du plus grand peloton de ce type au Maroc. Autour de granit, l'intrusion a provoqué le développement d'une large auréole de métamorphisme de contact dans le terrain sédimentaire de Paléozoïque. Donc, le granit de Zaïre, c'est un peloton intrusif. C'est un roche magmatique qui se à l'intérieur ou bien en profondeur dans les terrains sédimentaires. On va voir là, ce qu'on vous voyez. Ça, ce qu'on appelle donc ce sont des roches sédimentaires de tabacat géologia ديال الأردوفيسيان bien sûr. وغادي نشوفو إذا بالنسبة للدو ماغما كما كتلاحظوا هنايا modèle pétrogenèse de peloton granitique composé du Zaïre. Donc كما كتلاحظوا c'est le manteau, le manteau كاينه discontinuité de Moho هي هذه. donc هنايا عندنا البلوتوسفير كونتينونتال الفوق فوالا, وكتكون لو ماغما هذه اللي بالاسود donc en noir c'est le magma. On a bien sûr la croûte inférieure, il y a donc la croûte supérieure. Donc كما كتلاحظوا هنا عاوتاني on va voir donc il y a trois types de magma, qui magma 1, 2 et 3 bien sûr. كما كتلاحظوا عندنا donc une donc hétérogénéité des magmas. donc هنا اش كيوقع mélange et assimilation كيوقع اذا هنايا اختلاط مع إدماج دونك ديال لي ماغما كاملينهم راه تيجيو بالاسود هنايا وتيقلبوا اذا على فين غناهم غادي فراغات يعني كما كتلاحظوا هنايا. الوغ القوه ديال الضغط كيحاولوا يديروا اذا منافذ. دونك هاد الماغما كدير منافذ اما كدير هاد المنافذ الكبار اللي كيكون فيها اذا الماغما كما كتلاحظوا هنايا, ولا اذا بجهة الضغط كتهرس هذوك الطبقات الجيولوجيه وكدير واحد يتسموا لي فيلون ولا عروق كيبقاو متبعين اذا هاد لو ماغما حتى عاوتاني تيلقاو كما كتلاحظوا هنايا كيبقاو عاوتاني شي منافذ فين يخرجوا كيتجمعوا هنايا كيوقع ما يسمى واحد الميلونج عاوتاني هنايا دي تخوا ماغما كما كتلاحظوا كيتلاقاو ماغما واحد ماغما جوج ماغما ثلاثة كيتلاقاو اذا هنا. كتلاحظوا غيعطيونا اذا في لا سورفاس دونك قريب لا سورفاس مونو غرانيت غرانوديوريت اي لوكو غرانيت دو ميكا. كذلك يمكن لهم يعطينا غرانوديوريت توناليت في سود ويست هنا كما كتلاحظوا. دونك هذا ندار واحد المقطع اذا سود ويست نور است في المنطقه ديال الجزائر. فوالا دونك هنا هذا كنهضروا بالنسبه لو غرانيت انتروزيف. هاد لو غرانيت انتروزيف اذا جبنا قلبنا اذا
نورمالمون بجهد القوة وبأن السهارة كتكون إذن واحد الحرارة كبيرة جدا، شنو كيوقع؟ كتكون في الجوانب ديالهم دائما، في الجوانب ديال هاد لي زانتروزيون هادو ولا هادو ولا هنايا كتكون ما يسمى الميتامورفيزم دو كونتاكت. يعني هاد الصخور اللي هي صلبة بجهد القوة والضغط كيتحولوا، دونك هادو كيوقع تغيير في المعادن دونك اللي كيكونوا في هاد لي غوش سيديمونتير. On va dire ça un scénario de mise en place de granit de Zaïre, donc la fusion partielle voilà. Donc premièrement, la fusion partielle de manteau est à l'origine d'un magma de composition de gabbro. Donc ce magma s'injecte dans la croûte entraînant sa fusion partielle. Voilà. La croûte entraînant sa fusion partielle. Donc, pardon, les produits de ces deux fusions se mélangent, prenant une composition de granodiorite. Voilà, كما قلنا شفنا magma 1 magma 2 magma 3 كلهم يتميلونجاو هنا إذن. Voilà, dans le magma, l'homogénéisation entre les éléments de différentes origines se fait progressivement au cours du temps. يعني إذا هنا l'origine 1 et 2 et 3 كيوقع واحد l'homogénéisation. Voilà, un mélange et assimilation هنايا. Voilà. Les éléments de différentes origines se fait progressivement au cours du temps. يعني عندنا ثلاثة ديال لي ماغما ديفيرون كيوقع واحد l'homogénéisation هنايا، يمكن لهم يوقع واحد l'homogénéisation هنايا. Quatrièmement, le remontée de magma se fait à travers des cassures. هما هادو التهريسات هادو voilà بجهد القوة ديال de la croûte matérialisée en surface par les failles de دمران شبيكة. فوالا هو هذا، دونك غنشوفو هاد لافاي ديال دمران شبيكة. دونك سي ها هو لافاي ديال دمران شبيكة. دونك بجد ديك القوة ديال الاندفاع ديال الصهارة تؤدي إلى تكسير إذا طبقات جيولوجية. فوالا qui correspond à la zone d'injection de magma. Un premier peloton se met en place en deux temps. Plus vite dans le partie sud-ouest, voilà, كما تلاحظوا هنا يعني دغيا كيوصل دونك هنايا فوالا très vite. دونك هنا mise en place يعني تيخرج إذا هاديك الماغما en mise en place en deux temps, plus vite dans la partie sud-ouest, sans permettre une bonne homogénéisation du magma. دونك هنا كما كتلاحظوا إذا الماغما مخلطة، يعني كما كتلاحظوا كاين فيها مجموعين كيعطيو هاد الماغما اللي هي إلي ميلونجي ني با homogène. Sans permettre une bonne homogénéisation de magma qui conserve de nombreuses enclaves bien différenciées. Un peu plus tard, dans la partie nord-est, voilà, la partie nord-est, la zone à partir d'un magma mieux homogénéisé. يعني ها هي الماغما اللي هي homogénéisée. قلنا كدوز مراحل كما كتلاحظوا كتولي إذا homogène متجانسة. Voilà, d'un magma mieux homogénéisé et donc moins riche en enclaves différenciées. Mais moi, c'est M2, voilà, M2